رأيي ان احنا دعمنا لصوص وحرامية وبلطجية. لم ندعم الشعب المصري ولم توجه أموالنا هذه لمصلحة الشعب المصري. دعمنا لتكريس الدكتاتورية ودعمنا لتكريس الظلم والاستبداد والقتل اللي بالناس. نبرأ إلى الله عز وجل من دماء المصريين اللي سالت. يبقى عاد كل دولة لها مبرراتها، هذا أمر يرجع للدول وما عملت. أما أنا أعتبر هذا أمر للأسف الشديد إن احنا لم ندعم الشعب المصري، احنا دعمنا القتلة والمجرمين واللصوص اللي سرقوا الشرعية، وهذا لابد أن يكون له عند الله عز وجل أمر. سفك الدماء بهذه الطريقة وقتل الأبرياء وقتل الأطفال وقتل النساء من قبل ناس لا يخافون الله ولا يرجون ولا عندهم عند الله عز وجل، كلهم قاعد يتحارب. هل دول الخليج أيدوا الظالم؟ هي أيدوا الظالم. دول الخليج أيدوا الظالم وأيدوا الباغي وأيدوا الخارج على الشرعية. أنا أعتقد أنهم أيدوا الظالم وأيدوا الجانب الخطأ ودعوا إلى غير معروف. طبعا يقول لك أكثر من أيد الحكم المصري الجديد حكام الخليج دعما ماديا وسياسيا وإعلاميا كبيرا. ما رأيك، هل هم من أعان الظالم أم أنهم على هدى من أمرهم؟ أعانوا الظالم بدون كلام. نعم. الظاهر أن الآن جذبة القتال والمقاومة راحت بفلوسنا. فلوس الخليج هاي دمرت الإرادة والكرامة عند الشعب المصري وخلتهم حباري ويقودهم واحد مثل السيسي، وربي ربهم الله ايش نعمل لهم كيفهم. خليت يا احمد، ما انت خليت بالسيسي ما خليت فيه. الله ياخذ السيسي. اي والله. يقول واحد يقول لي الفضل طالبك تبوس خشم وراس ابو علي، اشهد ان كلامه من شيم وعوايد وفزعات قبائل العرب، ولا مستغرب من ابو علي. زين طلعت لي واحد. لا اقول لك كان اللي يوصلني يبدو الربع كلهم سيسيه. حجي اللي حصل في مصر انقلاب عسكري كامل الاركان، قام فيه بلطجيه، مو بلطجيه، ميليشيا الحزب الحاكم قامت فيه، والجيش المصري اتضح انه ما عنده كرامه، قتل ابناء الشعب المصري قدامه ولا عنده كرامه. والعلمانيين العرب الله لا يبارك فيهم، اذا شفت واحد فيهم يتكلم بالديمقراطيه راح اقول له اخرس انت من ربع السيسي وربع المجموعه هالوسخه هذه. يا احمد اللي حصل في مصر انتكاسه عظيمه لمسيره الديمقراطيه العربيه، واتضح ان العرب ما هم كفوا ديمقراطيه، وان جزمه العسكري ممكن تكون هي انفع شيء حق العرب بهالطريقه هذه، اللي ايدون جزمه العسكري. شو اللي قاعد تلعبون انتم؟ اقسم بالله لو كان هذا الامر حاصل بالكويت ان لا يمكن اعيش انا او يعيشونهم. مو لعبه هي. وين المرجله؟ وين الكرامه؟ وين المبدا؟ هي لعبه هي. والله لو كان هذا الامر حاصل بالكويت ان لا تشوف ان تشوف الدم لا يركب فوضى هي. تبي اجتلاء على الشرعيه وتطالعين؟ وين الشعب هذا؟ وين الكرامه هذه؟ اللي قاعد تتكلمون عنها انتم هذه اراده العسكريين والميليشيات المسلحه، هذه كلها عصابات يجب ان تكافح كما يكافح الفئران، مو لعبه هي. جايين بجنزير دبابه، لا عندهم احترام لاراده الناس ولا عندهم احترام للشرعيه ولا عندهم احترام للدستور ولا يحترمون بالدستور ولا يحترمون المحزنون. قضيه انا كنت في لندن قبل كم يوم. لندن متروسه، عوائل قضاة مصريين وعوائل عسكريين مصريين يتفسحوا على حساب منه؟ على حسابنا احنا دفع لهم المليارات وراحت قاعد يتفسحوا هناك. يخشى بيننا في بيوت حق عيالنا. ايش تحجون انتم؟ الشعب المصري قضاة مصر كله قاعد يتفسح في لندن. عسكريين مصر قاعد يتفسحون في لندن، ما حسابه هذا؟ مو على حساب شعوب المنطقه هاي اللي دفعت فلوس عشان حق العصابات المصريه. احنا امام واقع يجب ان ينتظر لها كل انسان حر، كل انسان شريف، كل انسان عنده كرامه. هذا الامر احنا نصنع الطواغيت ما يصنعون من فجأة، الشعوب اللي تصنع الطواغيت. اذا سكتنا عن الطواغيت بهالطريقه